السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في الفيديو ده بإذن الله هنتعلم مع بعض إزاي نعمل سي في احترافي بكل سهولة وبشكل مجاني باستخدام برنامج كانفا. فيلا بينا نشوف إزاي عملنا السي في. تفتح برنامج كانفا بالشكل ده وتتأكد إن أنت مسجل عليه بحساب. أنا أوريدي مسجل عليه ومشترك في نسخة البرو المدفوعة. كل اللي عليك تعمله إنك هتيجي في مربع البحث ده وتكتب سي في. بعد كده هتيجي على create a blank CV. هتفتح معانا صفحة ال A4 زي ما حضرتك شايف، وهيجيب لحضرتك هنا مجموعة كبيرة جدا من التمبلتس المجانية والمدفوعة. زي ما حضرتك شايف لو قعدت تنزل تحت هتلاقي كل التمبلتس دي فري. في برضو تمبلتس مدفوعة بس أعتقد إن كل التمبلتس دي فري. لو لقيت علامة التاج هنا، الحمد لله مفيش هنا علامة التاج. لو لقيت هنا علامة الكراون أو التاج اعرف إن النسخة دي مدفوعة. لو أنت عايز تشتغل على النسخة الفري فبتختار الصفحة بدون تاج زي ما حضرتك شايف. لو حضرتك جيت وقفت على الصفحة من بره وعملت لها معاينة هتلاقي عدد الصفحات هنا. في عندنا صفحتين، وبيدي لحضرتك كمان الستايل اللي الديزاين معمول بيه الصفحة. جميل جدا. وليكن هنختار السي في ده. هنا بنعمل اد بيج. لو انت عايز تضيف الصفحتين دول بتدوس على ابلاي بوث بيج. تمام، زي ما حضرتك شايف اتضافوا الصفحتين هنا. تقدر برضو تغير الستايل لو انت عايز. هتيجي على ستايل، بعد كده هتدوس على الستايل ده مثلا او الستايل ده. فانت بتجرب الستايل اللي انت عايزه، تقعد تجرب بالشكل ده. وليكن عجبك الستايل ده وعايز تطبقه على كل الصفحات فبتدوس على apply to all page. هتلاقي ان الستايل ده اتطبق على كل الصفحات. جميل جدا. هتبتدي تدخل على السي في او التمبلتس وتغير المعلومات اللي جوه لمعلوماتك، وتغير التكست وتغير الفونت. وتقدر من هنا تحذف الصورة من الكيبورد ديليت، وتجيب صورة من هنا. هتروح على ابلود، بعدين ابلود فايل وتحمل الصورة اللي انت عايزها من الجهاز الكمبيوتر. بعد كده تقدر تختار صورة ليك. انا اوريدي محمل هنا صورة ليا فهختار وليكن الصورة دي. زي ما حضرتك شايف بتعمل دراجنج، بتسحبها كده هنا. اتأكد ان في مربع صغير تحت الماوس. اول ما تلاقي المربع الصغير ده سيب الفارة، هتلاقي الصورة نزلت في الاطار. تمام. لو انت عايز تغير الفريم او تجيب فريم جديد هتيجي بكل بساطة على الاليمنتس من هنا وتدوس من هنا فريم، وتقدر تختار الفريم اللي انت حابه. وليكن انا عايز اختار الفريم ده باطار. هتجيب الفريم هنا وبعد كده تقدر تجيب صورة وتشدها للفريم، وليكن الصورة دي. تبتدي بقى تعمل لها سايزنج. تمام، جميل جدا. فلو انت مش عاجبك الفريم هات فريم جديد ودخل الصورة جواه. جميل جدا. طبعا هتيجي تكتب اسمك بالشكل ده، سواء دكتور او انجينير. مثلا هكتب اسمي، وهنا تحط المهنة اللي انت عايزها. جميل جدا. لو حضرتك دوست على التكست ده هتلاقي الكلام مرتبط ببعضه، فانت عايز تفك الجروب كده. النص معمول جروب، فانت لو عايز تفك الجروب بكل بساطة هتيجي على شريط الادوات اللي فوق وهتدوس هنا ungroup بالشكل ده كده. لو عايز تعملهم جروب تاني هتدوس على التكست ده، ومن الكيبورد هتدوس على شيفت وتختار التكست ده وتعمل كنترول جي من الكيبورد او تعمل جروب من شريط الادوات اللي فوق. جميل جدا. تبتدي بقى تدخل المعلومات بتاعتك الخاصة بيك. الورك اكسبيرينس، انت بتشتغل كام سنة، اتخرجت امتى، الاديوكيشن هيستوري. تبتدي من هنا تدخل السكيلز. جميل.
وتكمل بقية المعلومات بتاعتك، ودي عدد الشركات اللي انت اشتغلت فيها. تمام. وهنا برضو تقدر تغير لون الباك جراوند. هتدوس على الباك جراوند وتغير اللون بالشكل ده، وليكن انت عايز اللون ده. فحاول ابدع في السي في اللي انت بتعمله، حاول تغير التصميم لتصميم انت بتحبه. وممكن تيجي هنا برضو وتغير لون الباك جراوند من هنا، بعدين تختار الباك جراوند ده. هتلاقي السي في احترافي، هتلاقي نفسك عامل سي في احترافي بتصميم قوي جدا. تقدر برضو تيجي هنا وتعمل كنترول شيفت جي، فك الجروب. تقدر تغير اللون من هنا زي ما حضرتك شايف، تغير اللون اللي انت عايزه، وليكن لون اسود. تقدر تعمل تأثير للنص عشان يبقى بشكل جمالي اكبر. هتيجي على النيون، ده احسن تأثير في التأثيرات. ومن هنا تقدر تغير اللون زي ما حضرتك عايز. فشوف النص شكله بقى عامل ازاي. هنا طبعا تكبر وتصغر، او من بالبلس هنا تكبر وهنا تصغر. تعالوا نعمل تأثير تاني على السيفل انجينير. نروح على الافكت، بعد كده ممكن ندوس على الباك جراوند ونعمل حاجة زي كده. او ممكن ندوس على تأثير تاني مثلا الهولو، ممكن نخليها بشكل هولو كده. او في حركة كويسة جدا، ممكن تاخد كوبي من التكست ده وتعمله هولو وتغير اللون بتاعه. جميل. بعد ما تغير اللون تقدر تجيبه عليه تاني كده، زي ما حضرتك شايف. وممكن تغير البوزيشن للهولو، تخليه مثلا باكينج او فورورد. ممتاز. فانت براحتك تقدر تستخدم مجموعة التأثيرات دي على النصوص عشان تخلي الشكل جمالي اكتر. ممتاز. تقدر برضو تضيف فريم هنا. ازاي تضيف فريم؟ هتيجي على الاليمنتس، بعدين تختار او تكتب هنا فريم، في مربع البحث ده هتكتب فريم. وتقدر تحط مثلا وليكن الفريم ده هنا. هتبتدي تغير السايز للفريم. بعد كده هتجيب الفريم بالشكل ده، وتقدر تضيف الصورة اللي انت عايزها بالشكل ده. هتسحب الصورة وتنزلها داخل الإطار. جميل جدا. لو انت عايز تزود صفحة جديدة على السي في، فهتنزل تحت شوية هتلاقي add new page، هتضغط عليها فهتزود لك الصفحات زي ما انت عايز. ممكن تغير الستايل برضو للصفحة دي، وليكن انت عايز تغير الستايل، فبتروح على ستايل وتغير الستايل اللي انت عايزه، وليكن الستايل ده. اول الستايل ما بيتغير بيديك تكست بلون مختلف زي ما حضرتك شايف. جميل جدا. وليكن هنختار الستايل ده. لو انت عايز تكتب تكست من اول وجديد، بتيجي على التكست وتختار من هنا add a heading، او من الشورت كات بتدوس على حرف التي، فبيجيب لك نص تقدر تكتب نص بكل سهولة. جميل جدا بالشكل ده. برضو تقدر تعمل نفس الخطوات. هتغير الكالر من هنا، وتقدر تكبر وتصغر من هنا، وتغير الفونت بالشكل اللي حضرتك شايفه. وليكن هنختار الفونت ده. وتقدر تعمل افكت للنص برضو. هنختار وليكن الافكت بتاع الجلitch ده، بيديك لونين، بتتحكم في اللونين من هنا زي ما حضرتك شايف. تقدر برضو من هنا تلعب في الالوان من اللون ده للون ده. لو انت عايز تغير ستايل تاني، ممكن تعمل للنص شادو. من اقوى التأثيرات على النصوص الشادو. فهنشوف مع بعض ازاي. هنعمل اوفست للنص بالشكل ده، بحيث ان هو يكون ليه ظل بالشكل اللي حضراتكم شايفينه. بعد كده نقدر نغير الشادو او الظل ده، نخليه كده. والترانسبيرنسي نزودها بحيث ان الشكل يبان ثلاثي الابعاد. نقدر برضو نغير لون الشادو من هنا. نختار اللون وليكن ده.
وليكن اللون ده. فزي ما حضرتك شايف عملت نص ثلاثي الابعاد بكل سهوله وبشكل احترافي جدا. جميل. طب افرض انت دلوقتي عايز تاخد الستايل ده وتحطه على النص ده، هتعمل ايه؟ هتروح من شريط الادوات في حاجه اسمها كوبي ستايل، هتدوس عليها. بعد كده بكل سهوله هتختار النصوص اللي انت عايز تعمل لها كوبي ستايل بالشكل ده. جميل جدا. وتبتدي بقى تكبر وتصغر زي ما انت عايز. طبعا نقدر نعمل كوبي ستايل على مجموعه الاشكال. يعني احنا مثلا لو عندنا هنا ريكتانجل، من الشورت كات حرف الار لو احنا عايزين نرسم ريكتانجل. جميل جدا. لو عايزين نعمل سيركل برضو حرف السي، هندوس على الشورت كات للسيركل السي. ممتاز. زي ما حضرتك شايف مثلا لو انا عايز اعمل حاجة زي كده واعمل لها كوبي ستايل واللون ده وليكن مختلف، فهعمل ايه؟ هدوس على الشكل ده واعمل كوبي ستايل للشكل ده. هنعمل ايه؟ هنروح على الثلاث نقط دول وهندوس على كوبي ستايل، ونقدر نغير الستايل للمربع بالشكل اللي حضراتكم شايفينه بكل سهولة. جميل جدا. لو حضرتك جيت على السهم ده هيوري لك الصفحات اللي انت اشتغلت عليها. تقدر تضيف صفحة من هنا وتقدر تحذف صفحة من هنا من الكيبورد. هتدوس على الصفحة ومن الكيبورد هتضغط على ديليت، وتقدر تزود صفحة ما بين الصفحتين دول. هتقف بالماوس ما بين الصفحتين دول هيظهر لك علامة الزائد، هتدوس عليها بكل سهولة. جميل جدا. تقدر برضو تضيف صفحة من هنا بالشكل ده لو انت عايز تزود اي معلومات عنك. تقدر برضو تقف على الصفحة زي ما حضرتك شايف كده، الصفحة دي مثلا، وتعمل لها دوبليكيت من هنا زي ما حضرتك شايف. تعمل لها دوبليكيت، تبتدي بقى تعدل عليها زي ما تحب، تحط معلومات جديدة، تظبط فيها أي حاجة. لو أنت مثلا عايز تكتب تكست هتيجي من الشورت كات حرف التي وتكتب من هنا التكست اللي أنت عايزه بالشكل ده، وتبتدي بقى تعدل السي في براحتك. بعد ما تخلص شغلك وتتأكد من إن أنت ظبطت السي في بتاعك، فأكيد هتحمل الفايل بتاعك على الكمبيوتر. فكل اللي عليك تعمله هتروح على شير، بعدين هتختار داونلود، ومن هنا هتختار الصيغة اللي انت عايز تحمل بيها الملف بتاعك. وليكن انا هحمل الملف بصيغة البي دي اف. في هنا نوعين من البي دي اف. لو انت عايز تطبع البي دي اف بتاعك بتدوس على البي دي اف برنت، ولو عايز تبعته لصاحبك عن طريق الايميل او عن طريق الواتساب فبتدوس هنا الاقتراح ده اللي هو بي دي اف ستاندرد. وليكن انا هبعت السي في عن طريق الايميل فبدوس على الاوبشن ده. بعد كده بدوس على داونلود. لو انت عايز تتعرف اكتر عن كيفية عمل تأثيرات للنصوص، وازاي تكتب نصوص داخل فريم، وازاي تحط داخل الفريم مجموعة من الصور والفيديوهات بكل سهولة وبشكل احترافي، فانا هسيب لك لينك اسفل الفيديو في الديسكريبشن بوكس. من خلال اللينك ده هتقدر تعدل على النصوص وتضيف تأثيرات لأي نص انت عايزه. ولو عايز تعدل على ملفات البي دي اف داخل برنامج كانفا، فانا هسيب لك لينك برضو اسفل الفيديو في الديسكريبشن بوكس. من خلال اللينك ده هتقدر تعدل على اي ملف داخل برنامج كانفا بكل سهولة وبشكل احترافي. ولو انت عايز تتعلم مونتاج، لو انت عندك قناة على اليوتيوب ولسه منشئ محتوى جديد على اليوتيوب، فانا بنصحك بقناة حكاية شغف. القناة دي قوية جدا وحرفيا كنز، وبتعلمك ازاي تعمل مونتاج للفيديوهات بشكل احترافي، وكمان بتشرح لك بشكل مجاني برنامج ادوبي بريمير، وبتديك مجموعة من التمبلتس والنصوص المجانية والجاهزة عشان تساعدك في تصميمك وفي شغلك. فأنا بنصحك في القناة دي، قناة حكاية شغف، حرفيا كنز وحرفيا شغف. وبكده نكون وصلنا مع بعض لنهاية الفيديو، واللي اتعلمنا فيه ازاي نعمل سي في بكل سهولة وبشكل احترافي داخل برنامج كانفا عن طريق مجموعة القوالب أو التمبلتس اللي البرنامج بيقدمها. كل اللي احنا بنعمله ان احنا بندخل على التمبلت دي بعد ما نختارها ونعدل على النصوص ونضيف تأثيرات للنصوص، منها نيون، باك جراوند، اي حاجة عايزين نضيفها بنضيفها للنص. ونقدر كمان نحذف الخلفية او الصورة اللي احنا عايزينها ونضيف صورة شخصية لينا. وبكده نكون عملنا سي في احترافي جدا جدا. واتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو،
ولو عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب. وفي الختام، سلام.